لقيت هذا القصر بس ما حد يسكن بيه، والله شنو؟ بيه ارواح شريرة وبيت مسكون وعايشين بيه بس انا ومرتي. جبت لك حامض حلو. معود عليه عليه، ايش تسوي؟ انت مو تقول عليه. اني اختصاصي علوم. عيني ابني ماخذ 99 بالعلوم، ما يحتاج ما يحتاج. ابني ياخذ 99 المفروض ياخذ 100%. درسي عيني. هاي الارقام اضربها بالحاسب. هاي شو اسوي؟ تضربين بالحاسب. قلتي لي اريد عباية 160 متر؟ شنو قابل نخله اني هسه لو نخله هم مو هيك. بالي متر والله. رشوة تاخذون من مواطن هذا المسكين. نعم رزق اليوم طلع. وين بنتي؟ وين وديت بنتي؟ لك وين البنية؟ زرعتها بالحديقه وسقيتها على النص. حامض حلو الموسم الثاني على MBC العراق. رمضان يجمعنا.